زاد لازمنا نحميو زوز، الراجل والمرأة. هي شعار مش ياسر محبذ عند التوانسة والعالم، ولكن القانون لا يحمي المغفلين. لازمك ديما تقرا حسابك معناها في الحكاية هذوما. زاد هو القاضي شنو يعمل؟ كي عنده اهمال عيال وما عنده حتى شيء ما يفرض ما يوري انه السيد قاعد يصرف على ابوه على اولاده، شو باش يعمل القاضي وقت باش يحكم للصغيرات؟ ديما راهو يغزر للصغيرات. هذاك علاش الحاجة يقول لي كل الحاجة نمدلها كان بالفاتوره. بالفاتوره. يقول لي حتى كان نقول لها فاتوره. عنده 54 سنة يتعامل. قال لي مستحفظ بالفواتر. cabinet نتاع expertise تو ياخذوا له في الفواتر نتاعو. انا juste فما حاجة برك يمكن هذيك زاد كان نخدموا عليها، هي الاجال. راهو الطلاق كي يطويل راهو يزيدوا المشاكل. معناه اذا زوز وصلوا ووقفوا وكل واحد عمل l'avocat وحب يطلق، يا خويا في 3 اشهر فضها لهم. كي يبدا عندك صغار، c'est vrai فما ساعات يرجع حاتم. اغزر الجلسات الصلحيه ما هيش والله ساعات تعطي résultat يا حاتم. mais قداش نعملوا احصائيات؟ ما نعرفش، صحيح. معناها زوز مقتنعين اللي ما عادش ينجموا يعيشوا مع بعضهم، يا خويا سهلوا لهم. ما هو القاضي ما يعرفش هذا مقتنعين والا قاعدين يسيبوا في des حاجات نتاع gaminerie، معناها ساعات نتاع انعدام مسؤوليه. انا نعرف برشا وصلوا للمحكمة كي شافوا كل المشهد عملوا marche arrière، يقول لك احنا بعد حبنا وعلاقتنا ودرشتو نخلطوا اليوم نقفوا قدام قاضي، انت تشكي بيا وانا نشكي بيك. نعرف des exemples اللي عملوا marche arrière كانت لهم كي الصدمة ولقاو من بعد. est-ce que نجحهم بعد قعد؟ انا نعرف شكون رجع. هذاك علاش رفيق، هذاك علاش المرحلة الصلحيه مهمة جدا. لا لا، مهمة. لانه بعد المرحلة الحكمية هي تبادل تقارير واوراق وجلسه علنية والكلام هذاك الكل، لكن في الغرف والمكاتب المسكره وقت التطور الصلحي مهم جدا. وذاك علاش الموفق الاسري التصور جديد نشوفوا كيفاش باش يكون والمدة نتاعو وشكون اللي بشيك في العملية هذه قد تكون مهمة في الحد من اطلاق الاعتباطي، يعني ضربت في راسي برا نعمل عريضه.